لما بدأت القرآن الكريم أولا خالص كان ماما اللي حفظتني. بدأت تحفظ معايا قصص اللي هي زي الإخلاص وهكذا. ومن ساعتها بقى بدأت أدخل الكتاب، بس ما كانش فيه اهتمام من البيت هنا. بعد كده لما الشيخ عبد الشكور يعني بعت لبابا وكده، فبابا من ساعتها ابتدى يراعيني، ابتدى يديني مكافآت مالية ومعنوية. ابتدى من ساعتها يحفزني. فالحمد لله كنا بنبدأ بالتدريج كده، نص صفحة صفحة اتنين، لغاية ما وصلت إن أنا كنت بحفظ 10 صفح في اليوم. بدأنا في الأول 6 ساعات يوميا، ده في أيام المدارس الأخرانية في آخر 3 أشهر. بعديها تدرجنا 8 ساعات 9 ساعات لغاية ما وصلنا 20 ساعة. بس الكلام ده كله في ال3 أشهر الأخرانيين. في أيام الأجازة وصلنا 20 ساعة يوميا، 20 ساعة مذاكرة. بس أنا نفسي أطلع عالم شيخ كبير، أنفع الأمة الإسلامية، أو لو حتى ربع أو توم، مثلا شيخ الشعراء أو شيخ الأزهر أو الناس دي. كان تعب وإرهاق، بس كل حاجة إذا كانت بدايتها محرقة فنهايتها مشرقة. هذه الموهبة صورة مشرفة لأسرة كريمة كرست كل وقتها وجهدها لرعاية الأبناء وتربيتهم على كتاب الله، فلم يبخل الأب عليهم بأي جهد في إصرار منه الحفاظ على براءتهم وحياتهم الطبيعية كأطفال صغار. بدأنا نعمل عملية تحفيزية بيننا وبينه ونشجعه في البيت. كل اللي في البيت كان بيشجعه، يعني اجي مثلا اقول لاخواتي، اقول لابويا، اقول لاي حد شريف حفظ كذا، كان يشجعه ماليا ومعنويا ونفسيا وكده. بيلعب هنا وبيلعب، واحيانا بوديه مثلا رحلات ترفيهيه في الفسطاط، في جناين، في كده، وفي النادي وبتاع، وهو بياخد وقته في اللعب برضه. يعني انا مديله مثلا كل يوم ساعتين 3 بيلعب فيهم، سواء على الكمبيوتر مع اخواته. انا كل اللي بدعيه من الدين انه يكون من خيرة علماء المسلمين. نفسي ربنا ينفع بيه الإسلام والمسلمين. لم يكن القرآن الكريم هو جل ما يتقنه الشريف، فهو حافظ ل11,000 حديث نبوي في كل من صحيحي البخاري ومسلم، حاصل على حوالي 30 شهادة تقدير في مسابقات للقرآن الكريم على مختلف المستويات، حاصل على إجازة بالقراءات ال10 وسماح له بالقراءة والإقراء، كلها إنجازات لطفل امتزجت براءته بإصرار وتحدي تتقد فيها روح العزيمة، لعله يكون مثلا صالحا يحتدي به كل من يعرفه. سارة حسين.